السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم غنديرو تمرين واحد صفحة 80 نزولو عند طلبة التلاميذ. التمرين تيقول soit ABC un triangle tel que BAC égale 130 degrés et ACB égale 30 degrés. Recopier la figure et construire le point A' symétrique du point A par rapport à la droite BC. بون غنرسمو بعدا الشكل هو الاول ومن بعد غنمشيو التمرين باش نرسمو. إذا نرسمو أسي يعني معطوناش شي عبارة محدد، يعني خدو أسي اللي بغيتو، يعني أ سي. غنرسمو الزاوية بي أسي فيها 130، يعني غنحطو الأصل المنقلة على أ والصفر على الضلع أسي، وغنشوفو الضلع أبي عندنا هي 130 صفر، وغنتبعو هذه هي 130. يعني غنرسمو هاكا. من بعد عندنا الزاوية أ سي بي هي 30، أ سي بي نفس الشيء. غنمشيو للسي غنحطو هنا المركز، هنا سي وهنا الصفر. عندنا الزاوية هي 30 درجة، ها هي 30 درجة، ها هي صفر 10 20، ها هي 30 درجة. نديرو بحال هكا وغادي نرسمو هاد الضلع. يعني هذه هي بي، هي هذه هادشي، وهذه هي بي. هذا هو الشكل أ سي بي، هذه فيها 130 وهذه فيها 30. إذا غنمشيو للتمرين. قالوا لنا construit le point A' symétrique de point A par rapport à la droite BC. يعني غنديرو المماثلة ديال النقطة أ، مماثلة للنقطة أ بالنسبة للمستقيم BC. يعني كناخدو المثلث كنديرو تعامد عمودي على BC وكيدوز لينا من أ، عمودي على BC وكيمر من أ. عمودي على BC ويمر من أ. غناخدو المسافة من المستقيم لأ، يعني المسافة هذه خصها ناخدوها هنا. إذا هذه هي أ'، هذه هي أ' لو سيميتريك، يعني كيكون عندنا تعامد وهنا كتكون عندنا نفس المسافة. عندنا مونطري كو سي أ إيكال سي أ'، نبينو أن سي أ كتساوي لنا سي أ'. يعني هاد القطعة هذه سي أ تساوي لنا سي أ'. إذا غادي نمونطريو دائما بالتماثل المحوري اللي كنهضروا عليه. عندنا الشكل دائما اون أ' هي لو سيميتريك دو أ بارابور أ بي سي، عطاوها لينا رسمناها. بالنسبة للسي هي كتنتمي ملي كيكون عندنا التماثل المحوري، يعني هذا المحور التماثل كيكون هو واسط القطعة بالنسبة للنقطتين المتماثلتين، يعني ان هاد بي سي هو كيكون لو ميدياتريس ديال أ هو بيربونديكولار، وعندنا هاد المسافة هذه كتساوي هذه. إذا هو سي ان ميدياتريس، ولكن هو ان ميدياتريس دونك النقط اللي كينتميو لهاد الميدياتريس كاملين تيكونوا متساويين المسافة من طرفي هاد القطعة. يعني الا كانت عندنا شي نقطة هنا غتكون من هنايا الأ' كتساوي من هنا لأ، عندنا هنا من هنا الأ'، من هنا دائما أي نقطة كنتمي لوسط قطعة فهي متساوية المسافة عن طرفي القطعة. إذا شنو غادي نقولو؟ 2 montrer que CA égale CA'. غنقولو اون دائما كنبغيو نبرهنو كنبداو المعطيات اللي عندنا. اون أ' لو سيميتريك du point
par rapport droite BC. Par rapport à la droite BC. Alors, BC, la droite, et la médiatrice, la médiatrice du segment A'. C'est la médiatrice du A', les segments. Maintenant, بما أن السي كنسمي الميدياتريس دونك فهي équidistante بالنسبة للإكستريميتي ديال لي سيغمون puisque C appartient à BC, alors elle est équidistante نقولوا متساوية المسافة عن طرفي القطعة équidistant des extrémités de A à prime. Donc CA égale C A prime. هذه هي اللي قلنا بينو عليها سي ا كتساوينا سي ا بريم. بالنسبه للسؤال الثاني ب دوني لا ميزور دو لونغل ا بريم سي ا لونغل لا ميزور دو ا بريم سي ا لونغل ا بريم سي ا. هاد الزاويه هادي شحال هادي شحال العبر ديالها. بون غادي نهضروا عندنا دائما كنطلقوا بالمعطيات كنخدموا بالمعطيات اللي كيكونوا عندنا. المعطيات اللي عطينا لونغل اللي عطينا هما ا سي بي وعطينا بي ا سي. اذا الزاويه اللي ممكن نخدموا بها هي ا سي بي اللي هي عندنا هنايا ا سي بي. لو سيميتريك دو ا هو ا بريم، لو سيميتريك دو سي هو لو ميم، لو سيميتريك دو بي هو المهم. اذا الا قلنا لو سيميتريك دو لونغل ا سي بي هو ا بريم سي بي، يعني الصوره ديال هاد الزاويه هي هادي كانت الا كانت هادي 30 حتى هادي غادي تكون 30 لانها التماثل المحوري يحافظ على قياس الزوايا. بون هادي 30 وهادي 30 اذا هادي كامله غادي تكون عندنا هي 60 درجه. اذا غادي نكتبوا هادشي اللي قلنا دو B. On donne la mesure de l'angle A'Ca. On a A' le symétrique. دائما في البرهان كنبداو من المعطيات اللي كيكونوا عندنا. Le symétrique de A par rapport à BC. Le symétrique de C est lui-même. Parce que non, car C appartient à BC. أي نقطة كنسمي المحور التماثل فهو الصورة هي نفسها. قلنا ثاني لو سيميتريك دو بي نفس الشيء لوي ميم. دونك لو سيميتريك de A C B et l'angle B C A prime. Maintenant, puisque A
CB égale 30, alors BCA' égale 30. Et ACA'، عندنا هاد الزاوية هادي ACA' هي ACB plus BCA égale ACB plus BCA. يعني ACA' égale 60 degrés. يعني هنا عندنا 30 plus 30. إذا هاد الزاوية هادي ACA' كتساوي لينا 60 درجة. بون دابا السؤال الآخر، on déduire la nature de triangle AA'C. نقولوا شنو هي طبيعة مثلث AA'C. السؤال من بعد on déduire la nature de triangle AA'C. هذا التريونغل هذا ACA'، هذا التريونغل هذا شنو هي الطبيعة ديالو؟ عندنا المعطيات اللي عندنا في الشكل، عندنا AC إيكال أ'(C). قلنا هادو بينهم أنهم متساويين لأنهما في السؤال الأول أ'(C) إيكال AC. والسؤال الثاني بينا أن الزاوية ACA' كتساوي لنا 60 دوغري. هنا 60 دوغري، وهاد الضلع كيساوي هاد الضلع. هاد الضلع تيساوي هاد الضلع، كتعني أن هاد المثلث هو متساوي الساقين. سي ان تريونغل ايزوسيل، عنده دو كوتي كيكونوا ايكيديستون بحال بحال. إذا غنقولوا هذا متساوي الساقين. ولكن عندنا ان تريونغل ايزوسيل وعنده ان اونغل فيها 60 درجة، دونك هاد التريونغل هذا هو ايكي لاتيرال، يعني متساوي الأضلاع. هنا تكون الزاوية 60 وهادو متساويين الساقين، يعني الزاويتين اللي هنايا غيكونوا متقايسين. يكون هاد الزاوية كتساوي هاد الزاوية وهادي 60، دونك هادو اللي بقاو لنا بجوج بهم 120. 60 60. إذا هذا هو مثلث متساوي الأضلاع. غادي نقولوا هاد تخوازيام سي. قلنا سي A إيكال سي A'. كتعطينا هادي أن A'(C) لو تريونغل A'(C) إي إيزوسيل. يعني إيزوسيل متساوي الساقين، إيزوسيل. عندنا لو تريونغل كنعتذر على الخط شويه. لو تريونغل ايزوسيل اي ان انغل soixante degrés. Alors elle est équilatérale. إذن المثلث فهو متساوي الأضلاع. السؤال الآخر، troisième question. Soit I le point de BC tel que AI est la bisectrice de l'angle BAC. يعني غادي نرسمو البيسيكتريس ديال BAC. البيسيكتريس هو منصف الزاوية BAC، غنرسمو ليها المنصف ديالها. إذن منصف الزاوية اش كنديرو؟ كناخدو البركار تنحطو على الراس ديال الزاويه، كناخدو قوس طرفي ديال الزاويه، ومن بعد كنحاولوا ناخدو كذلك هكا
إذا التقاطع هو اللي غيكون لينا هنا. إذا هذا هي النقطة إي، هذه هي النقطة إي. هذا هو منصف الزاوية، يعني هاد الزاوية هذه كتساوي هاد الزاوية هذه. إذا قلنا قالك soit I le point de BC tel que A est le bisectrice de l'angle BAC، يعني رسمنا البيسكتريس. quel est le symétrique de l'angle BAI؟ BAI شنو هو لو سيميتريك ديال هاد الزاوية هذه BAI؟ دائما في الشكل كنقولوا أن BAI عندنا A' هي لو سيميتريك دو A، و B هي لو سيميتريك سي لوي ميم، و I حتى هي لو سيميتريك ديالها لوي ميم نفسها. إذا BAI لو سيميتريك ديالها هو BA'I، BA'I، يعني هذه هي الزاوية المماثلة ديالها. BAI هي BA'I، هذه هو المماثلة، هذه الزاوية هذه المماثلة ديالها هي هذه. المهم نكتبو هادشي اللي قلنا A' est le symétrique du A par rapport à BC. Maintenant, B, le symétrique de B est lui-même. لو سيمتريك قلنا اي نقطه كتنتمي لمحور التماثل فهو المماثله ديالها هي نفسها. لو سيمتريك دو اي اي لوي ميم. لانهم كينتميو لمحور التماثل. دونك لو سيمتريك de من الزاوية اللي B A I de B A I et l'angle B A' I par rapport ABC. إذن مماثلة الزاوية BAI هي BA'I. Montre que A'I est la bisectrice de l'angle BA'C. بينوا أن هاد A'I هو البيسكتريس ديال BA'C. هاد BA'I هو البيسكتريس ديال BA'C. عندنا لو سيمتريك ديال BAI هو BA'I، وعندنا لو سيمتريك ديال IAC هو IA'C، وعندنا BAI كتساوي لنا IAC لأن هاد AI هو البيسكتريس. إذا إلا كانت BAI كتساوي IAC وعندنا BA'I كتساوي لنا BAI، إذا راه BA'I غتساوي لنا IA'C. إذا هاد الزاوية هادي كتساوي لنا هاد الزاوية هادي، وهاد الزاوية هادي كتساوي هادي. إذا هادي كتساوي هادي، بالتالي هادو بربعة بهم متساويين. إذا هادي BAC
ا اي هو البيسكتريس ديالها. دونك حساب بي ا بريم سي غيكون ا بريم اي هو البيسكتريس ديالها، لان عندنا هاد الزاويه بي ا بريم اي كتساوي لنا اي ا بريم سي، يعني ميم ميزور عندهم. اذا هذا هو البيسكتريس ديالها. لنا التمرين بي 3 بي. هنا on a B A prime I, pardon, B A prime I est le symétrique de B A I. وعندهم نفس المسافة، يعني نفس القياس، يعني بي ا بريم اي كتساوي لنا بي ا اي. قلنا نفس البرهان غنبينو ان ا بريم هو سيمتريك دو ا، اي لو سيمتريك سو لوي ميم، سي لو سيمتريك سو لوي ميم. اذا اي ا سي غتكون هي اي ا بريم سي. Non. I A C est le symétrique de I A C. I A prime C هو le symétrique ديال I A C. وعندنا I A prime C غتكون كتساوي لينا I A C. بون إذن B A I كتساوي لنا B A بريم I، و I A C كتساوي لنا I A بريم C. وعندنا ديجا B A I كتساوي لنا B A بريم I. إذن يكون عندهم نفس القياس، هادو وهادو عندهم نفس القياس، وهادي كتساوي هادي. إذن كلهم عندهم يكون هذا ا بريم اي هو لو بيسكتريس ديال بي ا بريم سي. دونك ا اي ا بريم اي اي هو البيسكتريس اي لا بيسكتريس بيسكتريس دو بي ا بريم سي. اذا هذا هو التمرين، كنتمنى تكونوا فهمتوه، وان شاء الله غندير لكم التمرين الثاني والثالث في من بعد باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف. كنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم، واللي بغى شي حاجه يخليها لي في الكومونتير. وكنعتذر لاني كنتعطل باش نجاوبكم، ولكن كنتمنى تشجعوني وتساندوني، واللي مازال ما تابوناش في القناه يتابونا باش يوصلوا اي جديد، وديروا لي لايك وكومونتير زوين. وكنشكركم بزاف بزاف على التشجيعات ديالكم، وكنتمنى لكم